ولو أنهم ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم رسوله لوجدوا الله التواب الرحيم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا صدق الله العلي العظيم أستغفر الله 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 العظيم إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي إلهي ورضاك مطلوبي ورضاك مطلوبي
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. صدق الله العلي العظيم. جددوا إيمانكم ونبروا قلوبكم وزينوا ألسنتكم بقول لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله حق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم حق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم حق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي ورضاك مطلوبي ورضاك مطلوبي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صدق الله العلي العظيم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم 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 محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على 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 محمد
صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه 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 وسلم صلى الله على محمد عليه وسلم صلى الله على محمد والآل كلهم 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 وسلم والآل كلهم وسلم صلى الله على محمد والآل كلهم وسلم صلى الله على محمد والآل كلهم وسلم صلى الله على محمد والآل كلهم وسلم صلى الله على محمد
والآل كلهم وسلم صلى الله على محمد والآل كلهم وسلم صلى الله على محمد والآل كلهم وسلم صلى الله على محمد والآل كلهم وسلم صلى الله على محمد وسلم صلى الله على محمد والآل كلهم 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 وسلم صلى الله على محمد وسلم صلى الله على محمد والآل كلهم وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه
يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم محمد يا رب صل عليه وسلم إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي ورضاك مطلوبي ورضاك مطلوبي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا بذكر الله تطمئن القلوب صدق الله العلي العظيم يا لطيف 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 يا لطيف
يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي ورضاك مطلوبي ورضاك مطلوبي الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قلت عيلتي يدركني يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله خذ بيدي قلت عيلتي أدركني يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا خليل الله خذ بيدي قلت عيلتي أدركني يا رسول الله اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم آمين.